إذا إن شاء الله اليوم غنخدمو على ليكزيرسيس الثاني في ليتيود فونكسيون. ألوغ دائما في الامتحان ديال 2011 وبالنسبة لينا دونك توجور دونك بالنسبة لافيليير ديال ليكونومي. إذا في هاد الامتحان تحطات دالة واللي كان من الهام جدا أنه بالنسبة لهاد الدالة يتحط لنا مجموعة ديال المعلومات اللي حنا خصنا نعرفوهم مبدئيا قبل ما نبداو في التمرين ديالنا. اذا الداله اللي تعطات كانت على الشكل التالي. عطاونا الداله هي كما لا تعرفوا بان تنبداو بواحد الداله مساعده. في هذه الحاله كانت هي اش لي اكس اللي تتساوي بكل بساطه اكس ناقص لين اكس، وهذا الشيء هذه الداله معروفه فقط على المجال، يعني كيلكو سوا اكس ابارتيان لانترفال واحد اكسبونونسيال. ومن الافضل دائما نبداو بكيلكو سوا اكس، لكن حنا فقط هنا كنعطيو غير المعلومات بسرعه ديال هاد الداله. اذا هنا الا جينا بنا نخرجوا ليكزيرسيس، دونك السؤال الاول اللي كان هو اننا نحسبوا اش واحد. اذا باش نحسبوا اش بريم جو ميكسكوز، دونك الهدف عندنا هو نحسبوا اش بريم ابخي. دونك الفو كالكولي اش بريم، من بعد كان خاصنا اننا ندوزو الجانب اخر اللي هو ليتود ديال لو سين، ومن بعد نبينو بان اش بانها كرواسونس. دونك ثلاثه الحوايج هما اللي غادي نحاولوا نهضروا عليهم. اذا نبداو بالكالكول ديال اش بريم. الوغ كيلكو سوا اكس ابارتيان لانترفال اللي هما حددوه لينا اللي هو 1 اكسبونونسيال. الوغ اش بريم دو اكس ايكال. الوغ حنا غادي نحطو الداله هكا وغنمشيو بدقه بدقه. بريم غنجي هنايا في هاد الجزء وغادي ناخد هاد العلاقات اللي مهمة. الوغ اول علاقه غادي نهضرو عليها هو انه اف ناقص جي بريم هادي ديما تساوي اف بريم ناقص جي بريم، وهادي كاول علاقه ناخدوها. دونك ملي غنبداو في التمرين ديالنا، هنا عندي اكس بريم، اذا حاج قلنا اف بريم ناقص جي بريم، اذا هنا غتعطيني اكس بريم ناقص الالين ديال اكس بريم، والمشتقة ديال اكس غتكون هي واحد، والمشتقات الالين كيف ما كنعرفو الجميع هي واحد على اكس. ديما المشتقات الالين ديال شي عدد المشتقة ديالو هي واحد على اكس، الا كانت دالة. دونك نتذكرو الالين بهاد العلاقات ديالو. الوغ تيقولو لينا بان الالين ديال اكس الا كان عندي غير اكس بوحدو المشتقة هي واحد على اكس، وإلا كان عندي الالين ديال شي دالة الوغ في هاد الحالة تتكون اف بريم على اف. وهادي ردو على البال الفرق بين الا كان غير اكس بوحدو وبين الا كانت دالة. اذا احنا حسبنا اش بريم، تيبقى ليا باش نبسط اكثر انني ندير توحيد المقامات. نورمالمون تيولي واحد هو اكس على اكس، اذا اكس ناقص واحد على اكس. دونك هادي لابارتي الاولى. الوغ لابارتي الثانيه اللي جاو طلبوا مني هو دراسة الاشاره، دونك لو سين. الوغ كيلكو سوا x appartient l'intervalle 1 exponentiel، هذا تعني بأن x غادي يجي بين هاد جوج الأعداد من بين واحد و exponentiel، بمعنى أن x moins 1 غادي يكون ما بين 0 وما بين exponentiel moins 1. الوغ هذا تعني بأن x راه موجب، دونك اللي كاينه في المقام، وكذلك البسط هو موجب، دونك x ستريكتومون بوزيتيف. هذا تعني ديريكتومون بأن الوغ هنا يمكن نقول دونك ديريكتومون كيلكو سوا x appartient l'intervalle 1 exponentiel، تيمكن لي هنا نفهم بأن x moins 1 على x supérieur ou égal à 0. Alors مباشرة f prime de x est positif, donc f est croissante. هادشي اللي مطلوب. سمحوا لي هنا درت واحد البتيت ايرور، فانا ما خصنيش نهضر على اف، فحنا هنا عندنا اش، دونك نورمالمون دونك اش
est croissante sur l'intervalle اللي تيهضروا عليه اللي هو دو 1 حتى اكسبونونسيال. لانه اش يقول لك تحسب اش بريم تدرس لها لو سين ديالها. حنا منين جبنا هاد الهضره لان في التمرين في المعطى التمرين اصلا عطاوني بان اكس ابارتي لانترفال 1 اكسبونونسيال، وهذا تيكفي باش انك تستنتج المعطى اللي حنا باغيين. دونك كان هذا بالنسبه لا بروميير كيسيون كانت هي هادي. دونك الا جينا خدينا لا بروميير كيسيون فكان هذا هو المطلوب. الوغ ندوزو دابا لا دوزيام كيسيون. الوغ الا دزنا لا دوزيام كيسيون من بعد عطاونا كي قلنا هاد لا فونكسيون اش وجاو وعطاونا من بعد انني نحط دابا جدول تغيرات. الوغ باش نحط جدول تغيرات ها هو اذا هنا على المجال اش قال لي ضع جدول التغيرات الدالة على المجال نورمالمون من 1 حتى اكسبونونسيال. اذا هنايا غادي نجيو ناخدو هادي وغادي نجيو عاوتاني ناخدو هادي فوالا. الوغ هنا غادي يكون عندي اكس وهنا غادي يكون عندي اش لي اكس، وهنا المجال اللي عطاوني كان هو بكل بساطة المجال من 1 حتى زائد ما لا من 1 سمحولي حتى الاكسبونونسيال. اذا ها 1 ها اكسبونونسيال. الوغ هنا غنزيدو واحد البارتي اللي هي خاصة اش بريم لي اكس. هنا اش. الوغ هنا يمكن نكتبو فقط غير اش فوالا. الوغ هنا عندنا في هذا المجال الدالة ديما تزايدية وغتكون تزايدية من لهنا حتى لهنا، يعني بادية من الصورة ديال واحد من اش لي واحد حتى الاش لي او. إلا حسبناها هنا في نفس الوقت اش لي واحد نحسبوها هي صح فقط اش لي واحد تتساوي 1 ناقص لين 1 تتساوي لين 1 هو شحال هو 0 كتعطينا 1 و اش لي او تتساوي اش لي او اش لي او تتساوي او ناقص لين او اللي هي او ناقص 1. اذا هادو هما المعطيات. دونك غادي تمشي من 1 حتى او ناقص 1. اذا هكا استنتجنا المعطى اللي هو ضروري في هاد التمرين، وهكا ولينا فاهمين اش اللي مطلوب. اذا بينا بان اش تزايدية على هاد المجال. وهنا قالوا لي في السؤال بي دونك ها هو هنايا باش منساوش فهمنا من لهنا اصلا كنا بدينا في لابارتي بي وهنا كانت لابارتي ا. الوغ هنايا في هاد السؤال فاحنا مازال مبديناش في ثانيا، ففقط عطاوني تاع جدول التغيرات الدالة اش المجال وبين ان اش لي او. الوغ هنا كيلكو سوا اكس عطاوني سؤال اخر هو انني نبين بان الصورة ديال هاد المجال واحد اكسبونونسيال ديال من هاد المجال. الوغ علاش غنقول لك كيلكو سوا اكس ابارتيان لهاد الانترفال. الوغ اش يعني هذا؟ ان اكس غتجي ما بين 1 واش و اكسبونونسيال، بمعنى ان اش لي اكس حتى هي غتجي ما بين اش لي 1 واش و اش لي او. اذا اش لي 1 اللي حنا حسبناها اللي عطاتنا بالضبط شحال 1 و اش لي اكس غتبقى كما هي و اش لي او تعطينا الموازا.
إذا هذا تعني بأن اش لإكس فوالا أن اش لإكس تنتمي لهذا المجال اللي هو واحد إكسبونونسيال موان زان. وإلا لاحظنا يعني واحد إكسبونونسيال موان زان هو أصلا ضمن انكلو في المجال اش واحد إكسبونونسيال. وشنو هي واحد إكسبونونسيال موان زان؟ هي بالضبط الصورة ديال شنو هي واحد إكسبونونسيال، جبناها منين حسبنا الصورة ديال واحد و إكسبونونسيال على إكس. إذا بالضبط راه هي الصورة ديال هذا المجال بالتالة اش، يعني أي عدد خدينا في هذا المجال الصورة ديالو بالتالة اش راه تلقاو بين واحد و إكسبونونسيال. إذا هذا كافي باش نقول دونك مباشرة هذا هو الاستنتاج اللي بغاو في التمرين من بعد. دونك الصورة ديال المجال واحد إكسبونونسيال راه ضمن اش المجال اش واحد إكسبونونسيال. وهكا يعني توصلت للنتيجة الأولى اللي حنا غنحتاجوها. إذا كان هذا هو المعطى الأول كخلاصة في هذا التمرين. استنتجنا مجموعة ديال المعلومات اللي هما ضروريين جدا باش نكملو باقي المعطيات. إذا شنو هما هاد المعلومات؟ كان أولهم أننا ولينا عرفنا أن الدالة باش تذكروا بعجالة اش اللي بينا. في الأول حسبنا اش بخيم هي إكس هي، من بعد درسنا الإشارة ديالها، درسنا الإشارة ديال اش بخيم لإكس اللي تنعرفو بأنها كرواسونت. من بعد درنا جدول التغيرات ديال هاد الدالة ولاو عندنا المعلومات اللي حنا باغيين. إذا هكا حنا ولينا فاهمين شنو هما مختلف العمليات اللي غنحتاجهم. الوغ دابا غندوزو لأون اوتر ايطاب واللي تا هي غادي نحاولو نكملو بها بنفس الطريقة ونكملو باقي الأسئلة اللي مطالبين بهم في هذا التمرين. هنا من جديد غادي نخليو باقي العمليات. الوغ هنا السؤال اللي جا من بعد راه غنجاو طلبوا مني، فهما جاو مباشرة هما يعطيونا واحد المتتالية جديدة. هاد المتتالية قالوا لنا بأن U0 تساوي U، وفي نفس الوقت قالنا بأن UN بلس 1 تتساوي UN ناقص ln ديال UN. قبل ما نبدا في هاد التمرين غنتفكر شي حويجات كانوا عندي في التمرين الأول. كنا خدمنا بواحد الدالة سميت في الأول التمرين واحد الدالة سميتها اش لإكس تتساوي إكس ناقص إلين إكس. وعاوتاني لقينا بأن هاد الدالة بأنها كرواسونت، ولقينا بأن الصورة ديال واحد دالة إكسبونونسيال دونك الصورة ديال هاد المجال لقيناها بأنها ضمن هاد المجال. هادو هما الخاصيات اللي لقينا في التمرين الأول تقريبا بصفة عامة. يعني هادو هما مختلف الخاصيات اللي حنا توصلنا ليهم فاش في السؤال الأول. إذا هنا غادي نجيو دابا نخدمو على التمرين ديالنا بشكل بسيط. دونك هنا هاد الدالة دونك معرفة على n، دونك كنهضرو على طبيعة الحال quel que soit n appartient à l'ensemble n. دونك أول سؤال هما أنهم جاو قالوا ليا montrer par récurrence بالدرجة montrer par récurrence ميال ماشي بلا نبين. دونك هنا جاو قالوا ليا هاد الموطا. هذا هو السؤال الأول باش نكونو فاهمينو. جاو هما يقول ليا montrer par récurrence que مباشرة واحد صغر من UN صغر من إكسبونونسيال. هاد التمرين اللي تحت هنا هذا تمرين كليسيكس، ولكن هذا كان هو لابارتي الثانية في الفرق. يعني بدات البارتي الأولى اللي هضرو فيها دراسة الدالة وأهم النتائج. ها هي الدالة و إكس تنتمي لاش من المجال إكس أصلا هنايا تنتمي للمجال اش واحد إكسبونونسيال، ولقينا بأن الدالة بأنها اش كرواسونس يعني تزايدية، ولقينا صورة المجال اش إكسبونونسيال واحد إكسبونونسيال باين.
اذا هنا منين غنرجع نكمل هاد التمرين. الوغ اول حاجه غادي تكون خاصنا نكونوا عارفينها مزيان، هو هاد السؤال كيفاش غنخدمو معاه. بطبيعه الحال الترجع تيقول لك مونطري بان راه هادي كيما خدينا ان من ان. اذا الترجع فيه 3 المراحل. بحال مشيتي بيت تقدم سوبر مارشي غادي دير 3 الحوايج. خذها بهاد البساطه، مشيتي تقدم سوبر مارشي اش تدير في الاول؟ تدخل تهز الشاريو ديالك، تعمر لي برودوي، تسلم لي برودوي، تخلص لاكيس 3 زيتاب. اللي قصدت هو انه كاينين دي زيتاب بورسويف، ميمكنش شي واحد يدخل سوبر مارشي ما يديرش هاد لي زيتاب، صافي باش تقدا شي حاجه قليله راه يعتبر يتسالي الشاريو. الوغ هنا الا بدينا في هاد لو كا، قالك بين بالترجع ان لكل ان من ان ان يو ان محصوره ما بين واحد و اكسبونونسيال. دونك هنا غنجي نقول ليه بوغ ان ايكال زيرو. فهاد لو كا غتكون عندي بي زيرو، شحال لقينا قبيله بي زيرو هي اش؟ هي او. و اي زيرو مادام تتساوي او تنتمي لاش؟ لهاد المجال. دونك هنا بي زيرو غتجي ما بين واحد واش و اكسبونونسيال، حيت او يساوي كون كتقطعنا هاد الهضره ما غتكونش صحيحه، ولكن راه هنا كاين اصغر من او يساوي، دونك اي زيرو تتساوي. اذا هنا اش غنقول ليه؟ دونك la propriété est vraie pour le plus petit élément de n. هذه l'étape الأولى. دوزو معايا دابا l'étape الثانية. l'étape الثانية اش يكون فيها بكل بساطة حتى هي هنا تنجيو نقولو on suppose que un يعني هنا on suppose que un محصورة ما بين واحد و exponentielle et montrons que h ان un plus 1 حتى هي غادي تكون ما بين واحد و exponentielle. هادشي اللي خصنا نكون عارف مبدئيا. اذا هنا غنبدا دروكا تنبين هاد العلاقه، يعني اش غنبدا من هنا وغنوصل لهنايا. الوغ هاد المساله غتجي ساهله في هاد التمرين. علاش؟ الملاحظه هي هادي، شوفوا معايا مزيان كيفاش غندوز من يو ان ل يو ان زائد واحد. شوفوا معايا هادي دابا هنا الى عوضنا يو ان باكس، اذا هنا غيولي عندي اكس ناقص الين اكس هي اش؟ اش لي اكس. اذا هنا بحال نفس القضيه اللي درنا لاكس غنديروها ليو ان. اذا هنا اش غادي نلاحظوا؟ عندنا بان اش ديال دونك هنا غادي نلاحظوا بان اش لي يو ان راه ضمن يعني اش لي يو ان هي يو ان زائد واحد. دونك اون كو voilà un plus 1 égale à un moins ln de un. هذا تعني بأن هذه هي اش؟ هي اش لي ان. علاش قلنا اش لي ان؟ حيت نفس التعبير. الا جيت هنا بلاصة اكس وحطيت هنايا ان راه حتى هادي غتعوض باش ان، و حتى هنا غتولي عندي ناقص الان ديال ان، وهكا راه غادي نكون الاستنتاج ديالي بدون اي مشكل. اذا يو ان زائد واحد دابا باينه هي اش لي يو ان. مزيان. اذا اش نعرفو حنا على اش؟ هي فين واحد العلاقه فين كاينه، اي عدد كان تنتمي لهذا المجال راه حتى الصوره ديالو تنتمي لهذا المجال. الوغ هنا قلنا supposer افترضنا que un appartient l'intervalle à exponentielle, sachant que
H ديال هاد المجال est inclus في هاد المجال هو ان سول اكسبونسيال، يعني اي عدد، شتي هاد الجملة هادي، اي عدد خديناه من المجال واحد اكسبونسيال راه الصورة ديالو في المجال واحد اكسبونسيال، وحنا مادام خدينا يو ان في هاد المجال، دونك اش يعني هذا؟ اش لي يو ان حتى هي تنتمي لهاد المجال، ستادير اش ان اش لي يو ان هي يو ان زائد واحد. شنو المعنى تاع تنتمي لهداك المجال؟ يعني ان راه غتجي ما بين واحد واش و اكسبونسيال. دونك d'après la récurrence, هذا هو الاستنتاج، le raisonnement par récurrence, on a que quel que soit n appartient à n، هذا تعني بأن un تنتمي للانترفال واحد اكسبونسيال. إذن علاش نعاودو نتفكرو اش درنا؟ كاينو ثلاثة الملاحظات. يمكن في التمرين يجيو يعطوك ما الأول بأن un زائد واحد تساوي اش ل un. هاد نوعية التمارين هما اللي مولفين شي الدراري. الوغ جيت تخدم على هاد النقطة، من بعد اش يجي تيقول لك؟ تيقول لي بأن un ناقص هاد التعبير، دونك هادي هي العلاقة الأولى اللي خصنا نفكرو فيها. الوغ اون فوا تتبلي عندنا هاد العلاقة، دونك اش تجي تدير؟ تجي تشوف هذيك العلاقة، تشوف شنو هما الخاصيات ديال اش يعني عندها واحد الخاصية مهمة، يعني انها تزايدية، بسبب هذيك التزايدية وصلنا لهاد العلاقة بأن اش لي واحد اكسبونسيال، يعني اي عدد خدينا في المجال واحد اكسبونسيال الصورة ديالو في هاد المجال. اش جينا قلنا؟ on a supposé que un راه كاينة في المجال 1 اكسبونسيال، دونك ساشون كو ليماج ديال 1 اكسبونسيال انكلي في 1 اكسبونسيال، دونك غنحط اش لي ان في هذا المجال. وشنو هي اش لي ان؟ هي يو ان زائد واحد. دونك هذا كافي باش نستنتج على حساب لا ريفيرونس العلاقه اللي هي مطلوبه. الوغ ندوزو لو ريست ديال التمرين. هنا جاو يقولوا لي مونطري كو يو ان اي ديكروسونس، يعني طلب مني باش نبين بان يو ان ديكروسونس. إذا وقت ما بغيت نبين شي علاقة بأنها ديكروسونت، دونك اش خصني نحسب؟ الفرق ديالها. إذا هنا كيلكو سوا ان ابارتيان ا ان، باش نبين ديكروسونت ولا كروسونت، فأنا خصني نحسب هاد الفرق يو ان بلس ان موان يو ان. اش يعني يو ان بلس ان موان يو ان؟ تعني ليا هي غنرجع للعلاقة اللي بيناتهم، يعني بحالاش جيتي راه يو ان وجبتها لهنايا اش تساوي؟ اذا اش غيبقى لي هنايا؟ الا خدينا يو ان وبدلنا ليها البلاصه، يو ان بلس ان هي يو ان موان ال يو ان، ولكن انا نجي ديريكت نجيب يو ان لهنا، غتولي عندي يو ان بلس ان موان يو ان تتساوي موان ال دو يو ان. اش نعرفو على يو ان؟ شبينا في السؤال اللي يلاه هاد فات ان يو ان ديما في المجال واحد اكسبونسيال. الوغ يو ان appartient l'intervalle 1 exponentiel، دونك تعني بأن يو ان بتجي ما بين واحد و اكسبونسيال، تعني بأن الالين ديال يو ان غيكون ما بين زيرو و، دونك الالين واحد هي زيرو والالين اكسبونسيال هي واحد. دونك إلا درنا ناقص، دونك ناقص الالين ديال يو ان شي كيلكو سوا بلوتو هنا غنهضرو على فوالا، هنا كيلكو سوا ان appartient à n. هو غادي خصها تجي هنايا وتبقى تتعاود هنايا. سي بون. إذا هنا ناقص، إلا ضربنا في ناقص دونك اش وقع؟ تيتغير الترتيب، تولي هاد العدد ما بين ناقص واحد و زيرو. وشنو هو هاد العدد؟ علاش كنا كنقلبو عليه؟ هاد العدد بالضبط تيحدد لينا هاد الفرق. دونك كيلكو سوا n appartient l'intervalle n، غادي نستنتجو بأن يو ان بلس ان موان يو ان est négatif, alors UN est décroissante.
هادشي المطلوب في هذا السؤال. الوغ بينا بأن المثلين متقاربة، بينا بأن يو ان في مجال واحد اكسبونسيال، وبينا بأنها تناقصية. الوغ باقي لينا واحد السؤال صغير هو نجاوبو عليه حتى هو. الوغ هنا استنتج أن يو ان متقاربة، إذا أنا بينت بأن يو ان ديكروسونت وبينت بأنها مينوغي. دابا باش تكون كونفيرجونس، دابا باش نفهمو واحد النقطة، كنقولو كونفيرجونس كاينين جوج الحالات تتكافئ بأنها كرواسونت اي ماجوري. شناهي ماجوري؟ كاين واحد العدد كبر منها، أولا و ديكرواسونت اي مينوغي. متفقين؟ دونك كاينين جوج الحالات. الوغ حنا في هاد التمرين اش عندنا؟ حنا خدمنا على ديكرواسونت، انا غنفكر في مينوغي. اشنو هي مينوغي؟ واش كاين شي عدد تيما صغر من هاد لا سويت؟ كاين. علاش؟ لان حنا شبينا في السؤال الاول ان يو ان محصوره ما بين واحد و اكسبونونسيال. اذا مادامت يو ان محصوره ما بين واحد و اكسبونونسيال يعني بان واحد تيما صغر منها، دونك الي مينوغي باغ ان. اذا هنا اش غنجي نقول ليه ديريكتومون باش نجاوب على السؤال سي. يو ان اي ديكرواسونت et minoré par normalement je dois l'aider de voir واحد. alors مباشرة مادام décroissante alors UN est convergence. إذا هذا كعلاقة أولية اللي خصنا نكونو عارفين. صافون. إذا لحد الآن حنا وصلنا للعمليات اللي حنا باغيينهم كاملين. دونك وصلنا بأن يو ان في نفس الوقت ديكروسونت اي مينوغي وبأنها كونفيرجونت. نعاودو نكملو دونك ونقولو النتائج اللي حنا لقيناهم من جديد بالنسبة للا سويت ديالي. إذا نعاودو نتفكرو هاد المعطيات. بقالنا سؤال وحيد هو اللي غادي نجاوبو عليه هنايا بشكل أولي. إذا أول الأمور اللي خصنا نكونو عارفينهم، الوغ حنا دابا السؤال تي هو طلبو مني أنني دونك لو في دو كالكولي لا ليميت دو يو ان بين نقدرو ندير بأنها تساوي واحد. الوغ هذا هو السؤال. إذا اش غنجي نقول له؟ غنشوف كاع داكشي النتائج اللي قلنا في الأول. أول نتيجة on a que un plus 1 égale à h لu n. هادي العلاقة الأولى. غادي تقولي غير هاد المعطيات هادو تيتسموا دي كونديسيون باش نستنتج واحد العلاقة. on a que un plus 1 égale à h de un. الحاجة الثانية on a que h صورة ديال المجال واحد اكسبونونسيال جات انكلو في المجال واحد اكسبونونسيال. هذا هو الشرط الثاني اللي خصو يتحقق. on a de même que un est convergence. إذا عاد عندنا واحد المعطى في الأول خصنا نقولو بأن h est continu. يعني أي تمرين هذا كاع من الأفضل هو الأول تنقولو، هذا خصو يجي كاع هو الأول. إذا h continu un plus 1 تساوي h de un، h de 1 exponentielle ضمن هذاك المجال un هنا بطبيعة الحال continu h sur 1 exponentielle. دونك مادام عندي هاد العلاقات بربعة صحاح دونك تنستنتج. و دو ميم قلنا كونفيرجونت هذا المجال ضمن نفس المعطى ان بلس ان إيكال h de un. دونك الوغ هنا مباشرة اش اللي غادي نستنتجو؟ بأنه كيل كو سوا n appartient à n، هذا هو المعطى الضروري الأول. دونك كيلكو سوا بليتو جو مكسوز ماشي مغنهضروش كاع على كيلكو سوا، نمشيو كاع بطريقة بسيطة. الوغ
غادي خصنا la limite de un égale à L. تلقى نكتب لا ليميت حيت بوحدها، حيت ان ديما غتمشي بلس لانفيني افيك هاد ال تيحقق لينا هاد العلاقة ان الصورة ديالو تساوي بليطو هنا ماشي الصورة، نهضرو على اش، الوغ اش لي ال تتساوي ال. الوغ شنو هو هاد العدد اللي الصورة ديالو تساوي نفسو؟ فاش حسبنا قبيلة في الاول التمرين، حيت باش نتفكر شنو هي اش لي اكس، الوغ اش لي اكس ما هي اكس ناقص لين اكس. الوغ ملي غنحسب الصورة ديال واحد فهي غتعطيني واحد ناقص الالينت واحد، والالينت واحد هي زيرو، دونك واحد. الوغ ستادير في الاخر بأن الليميت ديال UN تتساوي واحد. Donc je vous remercie pour votre attention et à une prochaine vidéo إن شاء الله.